ولنقاش هذا الموضوع ينضم إلينا من إسطنبول عبر سكايب الباحث في الشأن التركي حمزة تكين. سيد تكين، أهلا بك. دعنا بداية نضيء على أهمية ما جاء في خطاب الرئيس التركي رجب طيب أردوغان في هذا اليوم فيما يتعلق بانحراف القيم الأوروبية صوب معاداة الإسلام والمسلمين. يعني الرئيس التركي رجب طيب أردوغان أستاذتي الكريمة من خلال هذا الكلام الذي قاله اليوم وتصريحات سابقة بنفس السياق يحاول أن ينبه اليوم القادة الأوروبيين والمسؤولين الأوروبيين للخطر الذي ينزلقون إليه من خلال معاداتهم للإسلام وتغذيتهم للإسلاموفوبيا في المجتمع الأوروبي. اليوم خطاب الرئيس أردوغان هو إنذار لأوروبا، عليها أن تسمع من الرئيس أردوغان هذا الأمر إذا كانت تريد الخير لمجتمعاتها، لأن التغذية بهذه الطريقة المتفاقمة والمتسارعة للإسلاموفوبيا في المجتمعات الأوروبية سيؤدي كما قال الرئيس أردوغان لأزمة كبيرة في القارة الأوروبية، وبالتالي هي أمام خطر كبير سيهدد وحدتها ومجتمعها أيضا المعايير التي ترفعها في العالم، حرية التعبير، احترام. سيد حمزة، طالما أن الأزمة طالما أن هذه الأزمة ستطال الجميع، فبرأيك لماذا تتصاعد سياسات العداء في بعض الدول الأوروبية للمسلمين على رأسها فرنسا الآن مثالا؟ يعني هناك سياسة واضحة الآن تقودها بعض الدول الأوروبية وعلى رأسها فرنسا، والأخص الرئيس الفرنسي ماكرون، ضد الإسلام والمسلمين في محاولة من هذه الفئة لتشويه صورة الإسلام في المجتمع الغربي، حيث كلنا نعرف أن الإسلام ينتشر بشكل كبير وسريع في المجتمع الغربي بصورته الحضارية والإيجابية، وهذا الأمر يزعج العنصريين، يزعج أصحاب الخطاب العنصري الفاشي النازي في القارة الأوروبية. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية، يحاولون أن يستهدفوا ويغطوا على فشلهم في العديد من الملفات التي تخص الدول الإسلامية والشرق الأوسطية. إذن بالتالي نتساءل أيضا لماذا يتم استثناء المسلمين من مفهوم الديمقراطية، وهذا ما جاء واردا أيضا في كلمة أردوغان لهذا اليوم. يعني سيدتي الكريمة، اليوم من يغذي هذه الأفكار السلبية في القارة الأوروبية أيضا يستهدفون المسلمين بهذا المفهوم الديمقراطي، وهم نسوا اليوم أن تركيا دولة إسلامية، دولة مسلمة، شعبها أكثر من 95% أو 96% من المسلمين، قدمت نموذجا ديمقراطيا يحتذى به في العالم. وبالتالي هذه النماذج الديمقراطية التي يقدمها المسلمون تزعجهم ولا يرضون عنها. هم فقط يصورون الإسلام على أنه دين ديكتاتوري، على أنه دين لا يدعو إلا للقتل، للظلم، لاضطهاد الآخر، وهذا أمر غير صحيح. وبالتالي إن طبق المسلمون مفاهيم واضح سيد حمزة حقيقية فإنهم يطبقون حقيقة الإسلام الذي دعا للشورى ومشاورة إذن شكرا بعضهم البعض. شكرا سيد حمزة. التعبير واضح. شكرا جزيلا لك. كنت معنا عبر سكايب الباحث في الشأن التركي حمزة تكين.